رسالة من إحدى الفتيات جاءتني عبر صفحتي تقول: أنا فتاة من عائلة محترمة، تعلمت بإحدى الجامعات، وكان عندما يأتي شاب لخطبتي كان يقول: أبي ابنتي سوف تكمل دراستها. ويأتي شاب ويأتي الآخر ويذهب هذا ولا يعود، وهكذا أكملت دراستي. فكلما أتى شاب يقول: والدي معاش هائل، أنا تعبت بتدريسها وأريد ثمرة تعبي منها. ويذهب العريس ولا يعود، وفات قطار الزواج علي، وكبرت ومرت السنين، مات أبي وأمي وأخوتي تزوجوا، وبقيت بالبيت وحدي أصارع الحياة من مرارة الأيام، تعبت من العمل، كبر العمر وتعبت من كل شيء. ما أقول لكم؟ لا تبعثوا بناتكم للجامعات، زوجوهم بعمر صغير، أم أقول اتركوهم بحالهم؟ تعبت، قررت أن أتحدث عن نفسي لأكون عبرة لغيري من الفتيات. أنا لا أقول اتركوا الدراسة، ولكن أقول للأهل: لا تجبروا بناتكم أو تجبروهن على عمل شيء لا يرغبن فيه. فأنا يا أبي لو تزوجت لم أكن أترككم، وسأقسم معاشي لا أصرف عليكم، ولكن أنتم نزعتم كل شيء جميل بحياتي. أحلامي، حلمي بالزواج، حلمي بأن أكون أم لأنجب أطفالا وأشاهدهم يكبرون أمامي، حلمي بأن أكون أم وجدة وزوجة. ما أقول لكم يا أهلي؟ ما أقول غير سامحكم الله، وأتمنى تكون رسالتي عبرة لكل الأهل. تحياتي لكم.